بتقول اعزم الاستاذ نجاتي على حفله عيد ميلادي. عماد بقى اللي هو جوزها. انا مش متجوزه يا استاذ. انت مش متجوزه؟ دي مش متجوزه؟ مش متجوزه. لا مش متجوزه. ازاي دي مطلوقه كده و ايه ايه مش متجوزه؟ ما مش متجوز ده. بص عامله ازاي. ايوه عامله ازاي. ده بعد عنك بارود واقف ينفجر في اي لحظه في اي. انا عن نفسي ايوه كرجل انا ما يكيفنيش الا الاشكال اللي زي دي تعجبني.